قصي، نائب عريف، جندي اول. هذا المقاتل البطل برشاشه تلقون يم الجثث، البعض يقول 100، البعض يقول فوق 80 جثة ايراني من اللي تعبانين عليهم مدربيهم، الاعداد الوسخ، كل قذارات التاريخ وحقد خميني كلها صبها بهذه العقول القذرة الوسخة. إنسان واحد على رشاشة ويقتل 100 حاقد، تلقوه على رشاشته مستشهد بعد ما استداروا له من الخلف، صار بيه برمانة يدوية أو بصلة رشاشة. إذن الإنسان اللي ممكن أن يكون 1% أنه استحضر في ضميره وفي عقله في لحظة المواجهة، حط أمامه، استحضر القيم العليا الخيرة اللي ممكن أن ترتقي بها الطاقات إلى المستوى اللي ارتقى بها الشهيد.